السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا على الف خير. غادي نقدم لكم واحد الطورطه ديال الحامض كتجي رائعه وزوينه. ندوزو المقادير: 120 غرام ديال الدقيق، كنضيفو ساشي ديال الفاني، ساشي ديال الخماره، 4 صفار بيض بدرجه حراره المطبخ، 120 غرام ديال السكر سنيده، بياض البيض، 4 ديال بياض البيض. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوها وصدقوني كتجي رائعه رائعه وتتجي زوينه بزاف. ندوزو البنات بعد ما ضفت البيض هنا في الباتور في العجانه. غادي ضفت له هنا شويه ديال القراصه ديال الملح باش حتى يعني الملحه كتبان الحلوه. وهنا غادي نخلي البيض حتى يطرب شويه مزيان وتبدا تطلع ديك رغوه. عاد بقى نضيف السنيده، يعني ما نضيفهاش في الاول باش كنضمن ان يعني البيض يطلع لي مزيان يولي على شكل مورانغ. صافي غادي نبقى نخدم هنا مزيان مزيان مزيان، وغادي نضيف السكر بالتدريج، غنضيفو على 3 دفعات حتى كيبدا يطلع لي البيض. وعاد كنضيف الفاني باش كتبقى النكهه ديالها زوينه وباينه. وهنا اللي بغى يستعمل قشور ديال الحامض يمكن يستعمل. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا الفيديو واضح و يعني شارح نفسه. ما كتشوفوا معايا هنا بعد ما خدمت البيض كيف ما كتشوفوا طالع هنايا، يعني تخدم مزيان حتى ولا واقف على شكل منقار. صافي وغادي نضيف الصفار ديال البيض، يعني كنضيفو مع البيض ديال البيض. صافي من بعد اللي غادي نضيفهم غادي نخلط الكل، يعني ما غاديش ندير واحد السرعه اللي هي كبيره، يعني غادي غير يتجانسوا مع بعضياتهم. ومن بعد غادي نضيف الطحين كذلك دفعه واحده، وغادي نخلط الكل حتى يتجانسوا مع بعضياتهم. صافي وندخلهم الفرن، يعني كيف ما كتشوف معايا في الفيديو. يعني السرعه ديال الخفق يعني ما خصهاش تكون كبيره او سريعه، غير بشويه باش ما ينزلش لينا داك البيض اللي طربنا. صافي غنبقاو بحال هكذا حتى نكمل. كتشوفوا معايا هنا كيجي القوام ديال الكيك كيجي خفيف وكيجي كريمي على هذا الشكل هذا. غادي نوضعوه في اللاطه. بالنسبه اللي عنده فران ديال الضو يستعمل على هذا الكيك على درجه 170 درجه، ديجا يكون مسخن من قبل على 200 درجه، ومن بعد يديروا على 170 درجه لمده 15 دقيقه على حسب الكيك. بالنسبه اللي عنده الفران ديال الغاز غادي يسخن الفران مزيان، ومن بعد غادي يديروا على بوطه مهيله، يعني بحال كنطيبوا الكيك العادي، ما تكونش الحراره تكون مجهده باش ما يبقاش لينا من الداخل يعني معجن وما طايبش. من الاحسن اننا هاد اللاطات هادو نديروا تحت منهم واحد نديرو تحت منه واحد مقلاة تكون ثقيله باش كنضمنوا ان الكيك كيجي يعني كي ياخذ حقه في الطياب، ما كيتخطفش يعني في الطياب،
كياخد حقه، كيجي زوين وطالع كيف ما غادي تشوفوا معايا. صافي هنا من بعد ما وضعت الكيك كنحاول انني نبسطها غير بشويه، ما نضغطش عليها. صافي وغادي نقاد ليها الجوانب باش تجي مقاده وزوينه، يعني ما تعوش لنا في الفران. صافي كيف ما كتشوفوا معايا. ومن بعد غادي نشوفوا طريقه تحضير الكرمه ديال الحامض اللي كتجي زوينه بزاف، كتجي بنينه وتقدروا تستعملوها في اي حلوه، يعني سواء الكيك وفي لي طارت. المهم عندها جميع استعمالات. صافي هنا كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندخلوها الفران حتى طيب ومن بعد نطلقها. كيف ما كتشوفوا معايا هنا البنات، بعد ما خرجت الكيك ديالي من الفران كنزول هذاك الكاغيط، ومن بعد كنخلي على هاد الشبكه ديال الفران باش كتبرد على خاطرها. كيف ما كتشوفوا كتجي تبارك الله طالعه. الا ان شاء الله استعملتوا هاد الطريقه اللي استعملت انا واحترمتوا المقادير غادي تنجح معكم، كتجي زوينه تبارك الله. هنا بالنسبه للكريمه ديال الحامض غادي نستعملوا فيها 150 غرام ديال السكر كلاصي، وغادي نستعملوا فيها كذلك 170 غرام ديال الحامض، وغادي نستعملوا فيها 3 صفار بيض، وغنستعملوا فيها قشور ديال الحامض. ونسيت انا ما ضفتش يعني غنضيف في الاخير ديال الكريمه بعد ما توجد غادي نضيف 100 غرام ديال الزبده. انا غادي نوريكم غير الطريقه باش ما يجيش الفيديو طويل، حتى نصور لكم الطريقه الكامله ديال الكريمه ديال الحامض. انا كيف ما كتشوف معايا كنحرك مزيان سكر كلاصي حتى كيذوب، ومن بعد كنخليها في النار حتى يعني كتغلى. المهم خصنا اننا نحركوها، ما نحيدوش عينينا عليها باش ما يطيبش لنا داك الصفار البيض وديرنا الشيكوتان. صافي ومن بعد ملي كنخرجوها يعني كنحيدوها من فوق النار كنوضعوا عليها الحامض، ومن بعد كنضيفوا عليها 100 غرام ديال الزبده، يعني بشويه بشويه حتى كندخلوها فيها. صافي وكنوضعوها في شي انيه وكنديروها في الثلاجه حتى كتبرد. كيف ما كتشوفوا معايا انا بعد ما سقيت الجينواز ديالي بالسيرو عادي، يعني السكر والماء والفاني. هنا كنضيف واحد الطبقه ديال كريمه الحامض كيف ما كتشوفوا كتولي مجموعه مزيان مع الزبده، يعني كتجمع راسها شويه. صافي كنديروها طبقه اوليه ديال الكريمه ديال الحامض، كندهنو مزيان هاد الكيك كيف ما كتشوف معايا في هاد الفيديو. صافي ومن بعد كنضيفو هنا كريمه الخفق او كريم شونتيي. يعني هنا طربت الكريمه عادي يعني مع السنيده او السكر الثقيل او الفاني، يعني نقدر نكهها بالفاني او القشور ديال الحامض. صافي كنوضع طبقه فوق من كريمه ديال الحامض، يعني كنقادها مزيان. صافي كنعاود ندير قطعه ديال الجينواز كذلك، وكنضيف الكريمه ديال الحامض حتى كنكمل باقي الطبقات. صافي كندخلها للثلاجه حتى كتبرد مزيان وتشد راسها. من بعد كنضيف ليها يعني كنزوقها وكندير لها اللوز افيلي، وكندير نيت الكريمه ديال الحامض اللي غتبقى ليها هي اللي غنوضعها في الوسط. كيف ما كتشوف معايا كنبسط الوجه ديال الكيك. صافي كنقاد ليها الجوانب مزيان. صافي وهنايا من بعد غادي ندخلها للثلاجه حتى تشد راسها. هانتوما البنات بعد ما دخلتها للثلاجه خدت حقها، زينتها بلي زاموند ايفيلي من الجوانب محمره، وكذلك بالكريم شانتيي على شكل وريدات، وفي الوسط زينتها
بكريمه ديال الحامض اللي كتجي في الوسط وقطع ديال الاناناس. كتجي صراحه غزاله وخفيفه وزوينه بزاف، وكنتمنى ان شاء الله انكم تجربوها وتحترموا المقادير، غادي تنجح معكم يعني تحاولوا انكم تصاوبوها. وما تنساوش تدعموني بلي لايك وبلي زابوني، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. وشكرا لكم بزاف، ونتمنى ان شاء الله انها تعجبكم وتطرقكم ان شاء الله.